يا مساء الخير، يا مساء النور، يا مساء الفرح والسرور عليكم غالياتي. الف مرحبا وسهلا بكم كامل غالياتي عند ام نادير وامين. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلاقيكم هاد la vidéo ان شاء الله كامل متهنيات وسعيدات وفرحانات، امين يا رب العالمين. اول حاجة نبداو بها la vidéo تاعنا كيما العادة، نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، صلوا عليه يا السامعين. واليوم واش جبت لكم؟ جبت لكم وصفه بزاف بنينه، جبت لكم معسلات رمضان 2024، يعني معسله بامتياز، تجي ما شاء الله، يعني تجي هايلة. كملوا معايا ان شاء الله la vidéo للاخر حبوباتي باش تعرفوا طريقه التحضير، وندخلوا للخيمه تاعنا على بركة الله ونبداو بالوصفه تاعنا. يعني تجي هذه المعسله بزاف بنينه، يعني بامتياز ولا ارواح خياتي، تجي الهبال تاع الدنيا حبوباتي. وهنايا نبداو بالمقادير. واش عندنا على بركة الله؟ بسم الله. عندنا زوج كيسان ونص تاع الفارينه خياتي، عندنا كاس تاع مكسرات، واش حبيتو ديروا. انا درت كاوكاو يعني مقلي مليح ومحمص مليح، محمص يعني plutôt محمص مليح يعني ومرحي، حمصوه مليح ورحوه خياتي. ولا حبيتو ديروا جوز ديروا لوز، واش عندكم خياتي ديروا. انا درت بالكاوكاو، كنت يعني حمصته bien ورحيته، ودرت مغيرفه صغيرة la vanille. نعاود لكم خياتي واش عليه. عندنا زوج كيسان ونص تاع فارينه، كاس مكسرات اللي حبيتو ديروا خياتي، رحوهم يعني رحوهم fin، رحوهم مليح. ودرت مغيرفه صغيرة تاع la vanille، على راس المغرف خميره تاع الحلويات، رشه تاع الملح، وعندنا نص كاس فوق النص بشوية تاع سمن دايب وبارد خياتي. ويعني ونبسو العجينة تاعنا مليح، يجينا هذه المعسله بزاف بنينه خياتي، وتجي اروع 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 ما يكون، تستحق التجربة. جربتها وجات اروع ما يكون وشاركتها مع حبوباتي. وهنايا بعد اللي بسست هذيك العجينة تاعي، نبدا يعني في الكيله اللي كيلت بها درت نص كاس ماء وكملته بالمزهر. نبدا نطم في العجينة تاعي حتى تشكل لي يعني عجينه عادية كما نقولوا، ما راهي طرية طرية، ما راهي يعني ناشفة، يعني كما نقولوا مليحة في يدنا، كما تاع تشارك، كما نقولوا كما تاع واسمو تاع البقلاوه، يعني تجي ما شاء الله هكا، ما هي طرية طرية ما هي ناشفة. هكذايا ندوها يعني في الرخامه تاعنا، يعني ونقعد هكذايا نواسي فيها، يعني غير قسمه ندخلها في بعضها. راني نوري لكم يعني العجينة راهي طرية، ماهيش كما نقولوا ناشفة ناشفة، نقدروا نتحكموا فيها. ومن بعد هاتيك نجيب يعني هكا un coupe-pâte ونقطعها في الوسط ونديرها على زوج يعني كويرات، وبعد نخلوهم يرتاحوا خياتي، خلوهم يرتاحوا شوية باش تعطينا الطوع كي نخدموها. يعني تجي بزاف بنينه هذا، يعني هذه المعسله تجي اروع ما يكون. وانتم خياتي انا درت قلت لكم كاس تاع كاوكاو، يعني حمصته مليح ورحيته. وانتم الا حبيتو جوز ثاني تجي بنينه، حبيتو لوز، كل واحد يعني واش يحب يدير خياتي. يعني بالكاوكاو وجات والله يصدقوني يا حبوباتي غير اروع اروع ما يكون. وهنايا ندوز نخليهم يريحوا، ومن بعد نجوزو للحشو تاعنا. يعني واش نديرو كيف كيف كيما درنا يعني في العجينة نديرو في الحشو. درت هنايا ثاني كاس ونص تاع كاوكاو مقلي مليح ومطحون، ونديرو زوج مغرفات تاع السكر، شوية تاع القرفه، مغرفه سمن ramolli. وانا قاعدة شاطت لي شوية كيما ذوبت باش يعني بليت العجينة، شاطت لي واحد المغرفه هاني درتها. وانتم الا عندكم ramolli ديروا، ولا قعدت لكم هكا شوية كيما انايا فانيك ديروا هكا مغرفه تاع السمن، شوية تاع القرفه، زوج مغرفات سكر، ونطموه بالمصهر كيما حشو تاع التشارك تاع العرايش، يعني كيما نقولوا كيما نديروا الحشو. وهنايا حبوباتي انا درت شوية قرفه، وانتم الا حبيتوا ديروا ما تحبوا يعني اللي ما يحبش القرفه يدير la vanille. انا درت شوية قرفه، وانتم حبوباتي ديروا la vanille، الا ما نقولوا ما تحبوش الذوق تاع القرفه ديروا la vanille، ما عندكم حاجة حنوناتي. ومن بعد نطموا يعني العقدة تاعنا بالمزهر حتى هكايا كي نقدروا كيما نقولوا نشكلوا حربوش، ونخلوها تاني هي à part. بعد اللي ريحت لنا العجينة خلوها تريح واحد 30 دقيقة هكذاك، ولا خلوها تريح. بعد اللي ريحت لنا شوية باش تعطينا الطوع، هنايا ندوزو نفتحوها. شوفوا لا توراق لا مايزينا لا feuilleté كما نقولوا، لا توراق لا هذاك كما نقولوا تقعدي تقلبي وتعاودي تردي حتى حاجة خياتي، غير بالحليول. وانتي درتي اروع معسله ان شاء الله يا ربي تاكليها بالصحة والهنا عليك حنونتي. وهنايا ندوزو نحلوها يعني بالفارينه هكذايا، نستعينوا غير بالفارينه كما نقولوا باش ما تلصقناش العجينة في الرخامه تاعنا، ونحلوها رقيقه خياتي، حلوها رقيقه رقيقه على قدر ما تقدروا، يعني باش حنقلوها باش ما تقعدلناش عجين، يعني كي نقلوها تجينا. يعني تجينا كما نقولوا طايبه يعني، وما تجينا رقيقه، ما تجيناش كما نقولوا خشينه. وهنايا كي حليتها هكذا حلوها يعني على شكل كما نقولوا مربع، ومن بعد نجوزو بالجريوره تاعنا نحو هذوك الزوائد كما تشوفوا فيا حبوباتي، نحو من في الجوانب وكامل، ومن بعد نقطعوهم يعني مربعات. حبيتو كما نقولوا تقطعوا كاش ورقة هكذايا كما نقولوا مربع وتقيسوا به، حبيتو ديروا عشوائي كما اختكم. انا شوفوا خياتي نحب الساهل ونحب البساطة، كما نقولوا ونحب هذيك تاع اللي ما نوقفش بزاف، يعني هكا قطعتهم عشوائي، عيني هي ميزاني. قطعوهم خياتي، حبيتو تقطعوهم كما نقولوا تقيسوا بكاش هكذايا، تقطعوا كاش كاغط هكذايا كما نقولوا تقيسوا مربعات كامل باش يجوكم سواسو على حبه. تحبوا ديروا عشوائي، انا درت هكذا خياتي عشوائي، قطعتها مربعات. وبعد نجوز يعني نشوفوا كيفاش ندير هكذايا بالجريوره، وشنو خلو حق الحربوش خياتي. شفتوني ما قطعتش يعني من تحت وطلعت غير في الوسط، وبديت يعني ندير في الخطوط تاوعي باش نخلي حق الحربوش. شوفوا خياتي ان شاء الله نكون يعني فهمت حنوناتي. شوفوا خلو حق الحربوش، ما ديروش كامل بالجريوره، خلو حق الحربوش هكذايا، يعني شوفوا هكذايا خلو حق الحربوش وين ديروا الحربوش تاعكم، وكما نقولوا وخديروا هنايا شوية ما هكذا غير بيدكم هكايا بصباحكم، ديروا شوية ما باش تلصق لنا يعني العجين، ومن بعد نبداو نرولو فيه. يعني شوفوا تجي عملية سهلة يعني واروع ما يكون، يعني ها كما نقولوا ما تشدلكش كامل اليد. ومن بعد هنايا نقرصوها ثاني، نغلقوها bien باش ما تنفتحلناش يعني ويخرج لنا هذاك الحشو، يعني نقرصوها هكذايا. ومن بعد نعاودوا نقلبوها ونفتحوا هذوك الفتوحات تاع الجريوره اللي درناهم، هذاك التزيين، تجي ما شاء الله، تجي كيما نقولوا كي السيجار، تجي بزاف بنينه وتجي هايلة، تجي اروع ما يكون، والعجينه مبسه والحشو طري، صدقوني يا خياتي غير تجي هايلة بزاف. نتمنى من كل قلبي ان شاء الله تجربوها. وهنايا تاني نزيد نعاود لكم معاكم حبه واحدة اخرى حبيباتي، كما قلت لكم نخلو حق الحشو ونقطعوا بالجريوره، ومن بعد كما نقولوا نلفوا العجينة وتجينا هذيك على شكل سيجار. وهنايا بعد اللي كنت كملتهم كامل نجوز نقليهم. هنا كنت شعلت يعني على الزيت تسخن لي، يعني ديروه في الكانون هذاك الوسطاني ماشي هذاك الكبير كامل، في الكانون الوسطاني باش تطيب لنا يعني يطيب لنا بالطبع، ما تقعدلناش خضرة لداخل خياتي. وهنايا نقعد هكذايا نقلي فيهم، بعد اللي نقليهم نقلبهم باش يطيبوا ثانيك على وجههم يعني. وهنايا كنت وسيت شوية الفرن ونقصت له. وهنا شوفوا بعد اللي طابوا لي حميمرين و dorés، جاو ما شاء الله، جاو اروع ما يكون. هنا نصفي فيهم قدامكم يعني من الزيت تاعي نقطر فيهم، بعد اللي يعني نقطروهم من الزيت نخلوهم غير شوية هكا يبردوا، نجوزو نعسلوهم. وهنا الحسيله تاعي كنت خففتها يعني بشوية مزهر خياتي، خفوها بشوية مزهر parce que هما رهاف كما نقولوا، هما خفاف، هما راهم بسين وكامل، وديروهم في الزيت في الحسل الثقيلة تخافي يتكسروا لكم. انا هنايا كنت عسلتهم يعني درت له الحسيله، درت لها شوية مزهر خففتها وراني نعسل فيهم. شوفوا كاش جاو خياتي، جاو اروع ما يكون. هنا انا عسلت لكم حبيبه ودرت لها فوق من الفوق شوية تزيين كما نقولوا faux pistache كان عندي، وانتم حبيتوا جلجلان، حبيتوا مكسرات، باش حبيتوا خياتي زينوهم. وهنا يعني نحط فيهم يعني راني نعسل فيهم. وهنايا حبوباتي بعد اللي عسلتهم وزينتهم لكم، شوفوا كاش جاو خياتي، جاو حميمرين وشابين، جاو اروع ما يكون ومتحوفين، جاو يعني اروع ما يكون خياتي العزاز. استسمح منكم، يستحق التجربة، جاو اروع ما يكون، جاو الهبال تاع الدنيا، جاو شوفوا معسلين حتى لقلبهم وطريين ومبسين، وهذاك الحشو يعني طري. شوفوا كي قسمت لكم الحبة فارغين من داخل خياتي، شوفوا يعني كي راني نبز لكم فيها يعني بالحشو وبالعجينه، جات مبسه يعني الحشو طري والعجينه مبسه، جاو اروع ما يكون ومعسلين حتى لقلبهم حبوباتي. هنا راني نذوق فيهم يعني قال لك المؤمن يسبق في روحو خياتي. وفي نهاية la vidéo واش نقول لحبوباتي، نقول لكم هذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم، وهذا هو الفيديو تاعنا ان شاء الله، وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، ونخليكم لهنا ولامان، وما تنساونيش ال j'aime وال abonner والكلمة الحلوة حبوباتي.